السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كيف كتشوفوا غنشارك معكم الكيش اللي كنحتاجو فيه. اول حاجة الزعتر، بيضه، وغنحتاجو خمارة ديال الحلوى، كنحتاجو 125 غرام ديال الزبدة اللي ذوبتها من قبل، والماء، و300 غرام ديال الدقيق او ال force. وبالنسبة لاول حاجة كنحتاجوها باش نبداو، اول حاجة بغيت نقول كنديروها باش نبداو هاد نعجنوا العجين ديالنا، هو كنضيفوا هاد الزبدة اللي ذوبناها من قبل، كنحركوها مزيان وكنضيفوها على الدقيق، وكنبقى نحركو غير بالاصابع ديالي. البنات، هاد العجينة ما كتبغيش تدلك بزاف كيف كتشوفوا. المهم كنحاول نحركها مزيان، نرملها حتى كتعطيني التماسك، وكنزيد نضيف زعما داكشي اللي بقى ليا من الزبدة تدريجيا حتى كنحصل على هاد التماسك ديال الدقيق اللي كيجيني مرمل هكا. من بعد غادي نضيف عليه هنايا الملح، ومن بعد كنحركو ثاني باش كتدخل فيه ديك الملحة في الدقيق كامل. ومن بعد غادي نضيف شوية ديال الزعتر اللي كيبقى اختياري. هاد الزعتر البنات اللي ما بغاتش ما ديروش، يمكن لك تعوضيه ب la moutarde، يمكن لك تعوضيه بالثومه بودره، يمكن لك تعوضيه بشحال من حوايج. كاين اللي كيدير غير ماجي ديك كنور كيديرها فيها وصافي. وهنايا غنضيف معلقه ديال الخمارات الحلوة صغيرة، معلقه صغيرة. ومن بعد كنخلط كل شيء مع بعضياته. هنا غنضيف بيضة وغنبقى نخلط تاني، وكنضيف في الماء تدريجيا حتى كيعطيني تقريبا ديال الماء. البنات كنضيف تقريبا 3 ديال المعالق حتى ل 4 المعالق كبار ديال الماء، وكنجمع العجينة ديالي حتى كتعطيني هاد الشكل، حتى كنحصل على هاد الشكل في التماسك ديال العجين. وهنايا غادي ناخذ البلاستيك الغذائي وغادي نغطيه به وندخلو. يمكن لك تدخليه للثلاجه يرتاح واحد نص ساعة ولا 6 ساعة مزيان. انا هنايا صراحة ما خليتوش بزاف، خليته 10 دقائق. خديت مقيله درت فيها البصله وخليتها حتى طلقت، عاد كنضيف عليها هنايا الدجاج. هاد الحشوه غتجيكم غزاله البنات، غير جربوها. ومن بعد ما ضفنا الدجاج كنضيفوا عليه هنايا الربيع، وكيف العادة كنخلطوا كاع المكونات مع بعضياتهم، كنخلطوهم مزيان. ايوا من بعد كنخليوه يطلق، وكنضيف عليه هنايا البزار وسكنجبير وهذا اش كيقولوا ليه الخرقوم البلدي اللي كنضيف معلقه حتى البزار اللي كنضيف غير راس معلقه. وكنخلط العطريه مع المكونات ديالنا. هنايا البنات مشى ليا la vidéo، ضفت ليهم les épinards وخليت les épinards تطلقوا مزيان. عاد ديك الساعة كنخلي الحشوه تبرد، ودزت نطلق العجينة ديالي اللي خرجتها من الثلاجة، كنديرها بين جوج وراق ديال المطبخ، وكنحاول نطلقها بالمدلك. كنطلقها مزيان كيف كتشوفوا، ما خصهاش تجي رقيقه بزاف البنات، وما خصهاش ثاني تجي غليظة. المهم كنرشها دابا بالدقيق الابيض، ومن بعد غادي كيف شفتوا رشيتها مزيان بالدقيق الابيض. علاش؟ باش ما تلصقش ليا في ال moule ديالي. انا ما دهنت لا ما دهنتوش ما والو، بالحق عندي هذا ال moule ديال الطيفال يعني ما كيلصقش، فايته مجربه. هنايا درت العجينة ديالي، وهنا غندوز باش غادي نقادها، نحيد كاع دوك الحاشيات اللي خارجين في الجناب، غير باش كيتقاد ويجي من بعد كيعطينا زعما كيكون عاطي منظر زوين، ما كيجيش شي طالع شي هابط وصافي. كنحيدهم كاملين، ومن بعد كندوز كنقادهم بالاصابع ديالي بحال ما هكا. ومن بعد غادي ندوزو نوجدو l'appareil اللي غادي نضيفوها فوق من الحشوه. غنحتاج خماره، جوج بيضات، الربيع، وغنحتاج الفرماج والكريمه، وغنحتاج شوية البزار وشوية الملحة والزعتر. هنايا غنضيف دوك جوج بيضات. نسيت نقول لكم باللي خاصني غتخصنا المايزينا حتى هيايا. مهم دابا غنضيف عليهم 3 المعالق ديال هاد الكريمة، وكنخلطهم مع البيض مزيان. كنخلط الكريمة مع البيض مزيان على هاد الشكل. من بعد كنضيف الربيع، وغادي نضيف عليهم داك الفرماج. الفرماج كيبقى اختياري، زعما اي فرماج، اي نوع الفرماج ديروه. وكنضيف معلقه ديال الخماره ديال الحلوة، وكنضيف ديك البزار والملحه، كنضيف شوية ديال الزعتر. كيف قلت لكم الزعتر انا كيعجبني، لا انا لا زعما لا وليداتي كنديروا بزاف في les quiches، وانتم يمكن لكم تستغناو عليه الا ما كيعجبكمش. المهم كنخلط كلشي مع بعضياته، وكنضيف عليهم واحد المعلقة ديال المايزينا. المهم خلطته مزيان، وهنا يبان لي بانني خاصني نزيدها، زدت معلقه اخرى، يعني جوج معالق في كل شيء، زدت جوج معالق. المهم تنحرك مزيان، كنخلط، وهكا غتكون l'appareil ديالنا وجدات. وغندوزو دابا نقادو الكيش ديالنا. كنشدو ديك الحشوه ديال الدجاج بالبصله و les épinards، كنديرهم في فوق العجين، كنحاول نقادها مزيان فوق العجين باش حتى بلاصة ما كتجي زعما خاوية. ومن بعد مني نضفنا قادينا الحشوه، غادي نزيدو ديك l'appareil فوق منهم. كيف كتشوفوا كتجينا هي هذيك نيشان، القياس كافي على ود هاد القياس ديال الحشوه. من بعد ما وجد الكيس ديالنا غندخلوه الفران على 180 درجه، كنخليوه يطيب على خاطرو. انا كيعجبني نخليه يطيب على خاطرو، كيجي غزال، غير جربوها البنات. كيف كتشوفوها هو وجد من بعد ما طاب، كنقدموه هكا كيجي غزال، غير جربوه. ما تنساوش الى عجبكم la vidéo الاشتراك في القناة والضغط على ال like. هكا غادي نكونوا سالينا la vidéo ديالنا، كنتمنى يعجبكم. نتلاقاو في فيديو جديد.